ندبر راسي انا، هات. العجوز، معليش تخرجي لي شوية من حياتي، خليني نحل الباب. نعم وليدي، غير الخير. هل راك تحوس؟ واش راك دير هنا؟ واش راني ندير هنا؟ انت واش راك دير هنا؟ واش راك تشوف؟ واش راك تشوف؟ راني نشوف في داري، الدار هذه اللي مخلصها بدراهمي، واش قامت لي بقرة وبنتها. راك غلط في العنوان يا وليدي. مانيش غلط في العنوان، الدار هذه راهي بكوارطها واني شاريها عند السايح. السايح هو اللي باع ليها الدار وكلش عندي في الورق، ولا عندك مشكل روح شوف معاه. واش يحب يقول؟ حب يقول راني في داري ورزقي، روحوا الله يسهل عليكم. ماني فاهمه والو، فهمني. فريال، كي نفهم نفهمك. واش راكي حابة تفهمي؟ كل شيء واضح، اللي باع له تمسخر به، باع الدار زوج خطرات. يا الزردي، جرتك جره، عمرك ما درت حاجة تصلح في دنيتك. بصح هو خاطيه السيد اللي دارها به. سكتي عليا، تعرفي وليدي خير مني، بهلول يبقى بهلول. انا نروح نفريها معاه. نجي معاك. ما عندك وين تجي معايا، روحي انت وفريال حكموا الطاكسي ودخلوا للدار، انا اليوم نخلطها معاه. الطبسي هذا. كونية ولا رمية، خطيني. عطيتك دراهم ودرت فيك ثقة ومن بعد درت عليا، واش معناتها هذه؟ تبع تاع escroc هذه درتها بيا. اسمع، احترم روحك ها؟ علاش كيش ما خليتونا احترام؟ راني نقول لك احترم روحك. ما عندي ما نحترم. علاش راك تعيط؟ هذا خدامين هنا. انت بالذات ما تدخلش روحك وما عندك حتى هضره معايا، بين راك complice معايا. عثمان خليه يهضر، عثمان خليه يهضر. المفيد واش تسحق؟ ازرب، ما عنديش الوقت. تبعت لي الفيلا وعطيتني المفاتح، وكي دخلت الفيلا لقيت واحد السيد لداخل، دوكا فهمني، الفيلا هذه تاعي ولا تاعو؟ villa numéro 4 تاع résidence احلام. اه. تاعو. كيفاه تاعو؟ ياك خلصتك للدور تالي من الاخر، يا ترجع لي الفيلا يا تعطيني دراهمي. خلصني، عطيتني شاك؟ لا لا. درت لي virement؟ لا لا. اه شفت، سما انت l'escroc، حاب تدي ضربات ولا كيفاه؟ وثم الله اللي حطيتهم لك فوق الطابله كيفاه؟ او 8 ملاير، عندك دليل؟ شفت عثمان ما عندوش دليل، واش معناتها؟ معناتها القانون لا يحمي المغفلين. هاك شوف الورقة هذه، العقد هذا تاع الدار، دوك ندفعك للشروعات ونباصي. خوفتني على بالك. هذا العقد تاعك طبقوا، لوحوا في فنجان، زيد عليه الماء سخون واشربوا، واللي قادر ديرو ديرو يا طيب. فهمتك، تبغى راك تحوس على القوة هذه هي. وراك الصحة باش دير القوة حمادك. يا روح روح، خرجوا عثمان، اخرج اخرج.